ازاي بيحصل الرعد؟ الرعد هو الصوت الناتج لما بيحصل البرق، وعشان كده لازم تعرف الأول ازاي بيحصل البرق. مش كل الغيوم اللي بنشوفها ممكن يحصل منها البرق والرعد، لأن الغيوم الرعدية ارتفاعها عالي جدا باتجاه السماء وما نقدرش نحددها، لأن اللي بنشوفه من الأرض قاع الغيوم فقط. وبتتكون داخل الغيوم الرعدية موجات كهربائية موجبة وسالبة، ولما بتزيد تجمعات الموجات السالب والموجب بيحصل تنافر للموجات اللي زي بعض وجذب للموجات المختلفة عن بعض، زي بالظبط المغناطيس. السالب مع السالب بيتنافروا، والموجب مع السالب بيحصل جذب. ولما بيحصل جذب بين الموجات السالب والموجب بيحصل الوميض اللي بنشوفه في السحاب، وده اسمه البرق. وفي أوقات تانية بيكون انجذاب الموجات مش بس بين الغيوم وبعضها، لأن على سطح الأرض موجود برضو موجات كهربائية موجبة وسالبة. لما بيحصل انحراف للبرق باتجاه الأرض مع قوة وقرب الموجات الكهربائية اللي على سطح الأرض بتوصل للبرق، وبالتالي بيحصل البرق من الغيمة لسطح الأرض، ودي اسمها الصعقة. الموجات الكهربائية اللي بيحصل منها البرق كميات كبيرة جدا زي شلال من الإلكترونات، ومن قوتها لاختراق الهواء بيحصل الصوت اللي بنسمعه مع البرق. ولكن لأن الضوء أسرع من الصوت فبنشوف الأول البرق، والصوت اللي بنسمعه بعد البرق مباشرة اسمه الرعد. والبرق ظاهرة طبيعية خطرة جدا. قوة وميض البرق حوالي 300 مليون فولت، وبالمقارنة الكهرباء المنزل من 120 ل 240 فولت. وعشان تبقى في أمان لو سمعت صوت الرعد قريب منك ادخل مكان مقفول فورا، ولو انت في مكان مفتوح ابعد عن الأماكن اللي فيها شجر وعن الأماكن المرتفعة. ودلوقتي انت عرفت ازاي بيحصل البرق والرعد. شكرا لوجودك، ولو عجبك الفيديو اضغط لايك وسبسكرايب القناة وفعل جرس الإشعار عشان يوصلك الفيديو اللي جاي.